سلام سلام حبوباتي، le plaisir est pour moi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حنديروا اليوم مع بعض شربات موخيطو. نبداو بسم الله على بركة الله بالمقادير. عندي ثلاث حبات قارص مغسولين bien، وراح نربيهم باش ندي le zeste تاعهم كيما هكا، كيما تشوفوا في كروانه ولا récipient. حربيهم مليح. وجبت هنايا الريش تاع النعناع، غسلتهم مليح وراح كيما نقولوا نهرسهم هكا كيما راكم تشوفوا. انتم تقدروا ديروا باي آلة خلاف، المهم يترحى مليح، ميكسا مليح. دركا راح نحطو مع هذاك le zeste. واش راح ندير؟ راح نقص هذوك الحبات تاع القارص اللي كنت déjà ربيتهم ونحطهم مع le zeste تاعي والنعناع كما راكم تشوفوا هكا، وراح نزيد لهم حوالي كأس ماء، يعني حتى يتغطى لي هذاك الليمون تاعنا شوية. ودرك راح نعبزهم بيدي مليح باش يخرج لي هذاك ال goût وال citron تاعي، هذاك le jus تاعو كامل يخرج كيما راكم تشوفوا. هك نعبزهم مليح مليح هكا حبوباتي، ونضيف له كاس سكر. نتوما الحلاوة واش تحبوها، parce que راح دير لي اطرا وزايد على الاطرا شوي. ودركا راح نعمرو بالكمية تاع الماء اللي بقات لي، اللي هي اطرا ماء. هاي ليكم، والماء يكون بارد حبوباتي، ما تنساوش. ودركا نغطيه مليح ب papier film، نحطه في الفريجيدير واحد نص ساعه، نخليته قريب ساعتين يبرد لي مليح ويطلق هذاك ال citron والنعناع. وراح نصفيه دركا حبوباتي كيما راكم تشوفوا بصفايه كبيرة هكا في un autre récipient باش نتحصل على الكمية ونصبو في القراعي à l'aise. هاي ليكم حبوباتي، راح نصفيه كامل. هاي ليكم، وانتم حركوا حبوباتي المكونات كل، حركوها قبل باش يذوب السكر قبل ما تصفيوه. هاي ليكم صفيته كامل. نقدموا الشربات تاعنا مخيطو باردة، نضيفوا لها رشات نعناع. عجبتكم la vidéo ديروا j'aime، ديروا abonner وبارطاجيو مع حباباتكم. Au plaisir، سلام سلام.